سؤال سريع بس يا جماعة، عشان أنا بحب أسجل بس إيه المواقف دي، حتى لو هسجلها لنفسي، حتى لو هشوفها 10 بس. مشروع هارب السري اللي بيعمل الزلازل والتسونامي، إيه اللي حصل؟ إيه المشروع وقف؟ الناس اللي شغالة على المشروع خدت أجازة؟ طب الراجل اللي كان بيدوس على الزرار عشان تحصل زلازل بس دلوقتي ملخومين في حرب أمريكا وإسرائيل وإيران، وهنفكركوا لما الحرب تخلص الزلازل هترجع تاني، حد يطمنا على الراجل ما رجعش يدوس على الزرار تاني ليه؟ كابتن نور، القبطان نور، خلينا ينورنا الراجل ده. فين البراكين والتسونامي والزلازل اللي كان عارفها وانها هتحصل، واصوات غريبة بتطلع من البحر وهتنتظركم مفاجأة بعد حرب امريكا وايران واسرائيل؟ فين الحاجات دي؟ ظواهر طبيعية حصلت في وقتها بقدرة ربنا وخلصنا. وخلصنا. هنا بقى السؤال، هتاخد بالك المرة الجاية؟ لا. اي حد هيطلع يشتغلك بكلمتين هتصدقه. هتفتكر اللي حصل ده لما حد يطلع كمان اسبوع يقول لك في مشروع سري بينزل امطار في عز الصيف لو الدنيا مثلا مطرت عندنا الاسبوع الجاي؟ لا. وهتصدقه. ده مش هتصدقه بس، ده هترجع تقول يبقى فعلا الزلازل كانت بفعل فعلا دي ونزلوا مطره. فخليك بس فاكر المواقف دي عشان محدش يفضل يشتغلك. لا، الراجل داس على الزرار تاني بعد حرب امريكا. وبرضه يعني الناس بتقول حاجات، يعني انا ساعتها كنت قاعد عمال اضحك. ما فهمتش جملة اصل هم ملخومين دلوقتي بالحرب بتاعت ايران فمش فاضيين. مين هم اللي مش فاضيين؟ هو نتنياهو ودونالد ترامب يعني هم اللي بيروحوا يدوسوا على الزرار؟ يعني في زرار كده فاهم اسمه اون بيدوس عليه بيحصل الزلزال؟ مين هم اللي مشغولين؟ مين هم اللي مشغولين؟ طب ايه اللي حصل بعد ما الحرب خلصت؟ طب ترامب لو هو اللي كان بيدوس ما دس ليه؟ مشروع حرب راح فين؟ وقف. خلوش حد يشتغلكوا ومرة واحدة. يعني سجل بس المواقف دي وافتكرها، عشان لما تلاقي كده القبطان نور ولا الناس اللي زيه يطلع لك كمان شهرين يقول لك في تنين مجنح تحت البحر، ولا ما ماشي يا حبيبي، حاضر حاضر، هنستنى التنين المجنح لما يطلع، حاضر. ما تخلوش حد يشتغلكم.